السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم كنت ساهرة نشوف التعليقات تاعكم ونجاوب فيهم، بعض نضحك، بعض ناخذ منهم العبرة. المهم لقيت بلي بزاف بنات، بزاف بزاف، كي نقولكم بزاف، وكاينين اللي راسلوني في الخاص في الفيسبوك في منوعات الجوهرة، قالوا لي ديري لنا قائمة مع الأسعار للبنات اللي ما عندهمش مدخول والمهر تاعهم قليل ووالديهم ما عندهمش باش يعاونوهم، ما همش خدامين، كيفاش راح يديروا مع جهاز. خممت وليت درت لهم قائمة فيها الحوايج المحتمين، صح صح اللي محتم يكونوا عندها وما تنجمش تتنازل عليهم. قبل كل شيء البنات اللي ما عجبهاش الفيديو ما تخليش تعليقات سلبية لانها راح تجرح بنات اخرين. انا ما كيش راح تجرحيني وما كيش راح تاثر عليا. ابسط حاجة نجم نسوبريمي ال commentaire كلي ما شفتوش، بصح كاينين ناس يتجرحوا، donc نخمو على بعضنا. هذا هو، وسمحوا لي اللي قلقتو ولا اللي ما عجبتوش هضرتي. Bon، هذه كنت ال calculatrice نحسب في المجموع. بديت اول شيء درت قائمة العروس البسيطة اللي المدخول تاعها قليل. عندنا الفراش، درت لها couette وزاورة و 3 parures de draps و deux cendriers و rideau تاع chambre، زوز مخاد، غليفة للمخاد. بالنسبة للصالون درت اختياري. على واش اختياري؟ البنات اللي راح تروح تسكن مع دار شيخها وظروفها ماهيش منجمه انها دير حوايج فوق مجهودها، c'est pas la peine ديري الصالون، ما تكلفيش روحك وخلي يهضروا يهضروا وينساو برك. الناس تاع الشرق يشرطوا، عفوا، الصوف. نتيا ما تشرطيش الصوف، قول لهم الصوف تاعكم خليوها، ديروها مطارح ولا ديروها واش حبيتو، انا ما نجيب ni salon ni نشرط صوف. Bon، ال couettes، درت لكم couette تاع 300. كاينين des couettes صناعة جزائرية والقماش تاعها تاع البرازيل je pense، وكاين زاوره ب400 بصح qualité ثقيلة ماهيش. كاينين تاع 300 وكاين تاع 200 وكاين تاع 100,000 mais خفاف. 3 parures de draps، les draps هذوك اللي فيهم زوز مخاد و drap و matelas. هذوك البنات انا ديت منهم ب150,000 تاع الجزائر، جاو coton، تدي منهم ثلاثة. كاين les cendriers ب100,000 عجبوني، كاين rideau تاع ال chambre، les cendriers كاين حتى هذوك تاع ال fourrure شراتهم اختي زيادة ب60,000 زوز، راح نعتهم لكم في فيديو اخر. Rideau تاع ال chambre حاجة مليحة، ماهيش vraiment qualité اللي نقول لكم qualité كبيرة، بصح في متناول الجميع ب150,000. زوز مخاد orthopédiques ب90,000 و اغلفه تاع المخاد ب50,000، ربعة كيما اللي ديت. Bon، نروحو لل total. لقيتهم هادو كامل جاوني 1,540,000. نروحو لل cosmétique اللي العرايس كامل حاصلين فيه. Bon، انا درت لك قرعه شامبوان، قرعه gel douche، crème لل corps، كريمة للوجه، غسول intime، كريم حلاقه، موس حلاقه او lame jetable، مزيل المكياج، غسول للوجه، mascara، eyeliner، fard à joues، fond de teint، احمر شفاه، ومكياج للعيون، palette صغيرة ما كلاه تكلفي روحك، و coton-tige و disquette démaquillant. البنات هذا هو اسلوبي في الهضرة. قبل ما نقول لكم اخرين يقولوا لي راكي عندك اسلوب الامر، مانيش نامر فيكم، انا راني مجرد نصائح وانتم حبيتوا ديروا بها ولا حبيتوا تخليوهم. Bon، قرعه شامبوان 25,000، Le Petit Marseillais من 25 حتى ل30,000 يتباع و marque مليحة، يسمى ماكش حاد تدي حاجة ما درتلكش تاع 10,000 فونوس ولا دوريكس ولا. حاجة مليحة. Gel douche كيف كيف Le Petit Marseillais 25,000. نسيت الصابون، نسيت الليف. كريم مرطبة للجسم 20,000 تاع ايفاليفا. للوجه كيف كيف تاع ايفاليفا ب20,000. غسول intime سافوريل للبنات كامل داروا عليه حاله، وحده تقول ما يليقش الوجه، وحده تقول يليق، وانا نقول لكم البنات يليق. كريمة حلاقة تقدري ديري سبلونديد، منتوج جزائري بصح مليحة لاباس بيها، غير اللي عندها الجسم تاعها حساس بزاف ما عنده ما داها ليها. موس حلاقة كاينين اللي 3 ب15,000، كاين اللي 10 ب15,000، انتي واش مالفة. مزيل مكياج كاين لوريال ب25,000، جربتو مليح. نشرب الماء. عندنا غسول للوجه سوايليس كيما اللي نعطيكم 25,000. ماسكارا كاينه copie originale تاع سيفورا ب50,000، لاباس بيها كيف كيف برك ما تشيحش فيسع. ايلاينر كاين واحد la marque راح نعطيها لكم في فيديو قادم ب25,000، تعجبني الشيتا تاعها رقيقة. fard à joues وحدة فيها مكتوب bébé، la marque مشفيتش، جات carré هكا فيها bébé، هذيك 25,000. وكاين و fond de teint انا خيرت لكم CC crème تاع فارماسي، يليق tous les jours، مليح، انا نديرو يوميا كي نخرج bien sûr. ماسكارا قلت لكم 50. ماكياج كاينين les palettes تاع 50,000 تاع افري بيوتي ولا palette صغيرة فيها les couleurs المهمين. coton-tige 10,000، disquette démaquillant 15,000. المجموع البنات جا 400 و700، 472,000. كي نزيدو لهم صابون وليف تجيك 500. انا نسيت الصابون والليف، ما تخلعوش البنات. دركا الصبابط والسيكان. درت لكم صباط تاع شتا 200,000، parce que شتا الغرقه والبرد والنو لازم لكم واحد شوية صحيح. صندال للصيف 150، تكون حاجة مليحة surtout اذا كنتي تحبي talon demi-talon. ballerines 200,000، claquettes 50,000، sabot 150، وبابوش 50,000 او 60,000. Bon صباط ولا صندال، واحد فضي وواحد ذهبي للتصديره. درت لكم prix متوسط، ما درتش ارخص واحد وما درتش اغلى واحد باش ديروا حسابكم، parce que كاين تاع 200,000 ما همش حاجة. درت لكم 350 الواحد، يعني 700 في زوز. Les pochettes ما همش محتمين، انا راح ندير بالك وحده، ما مانيش intéressée بزاف les pochettes تاع التصديره، parce que كي تصدر العروس مش محتمه راح تهز la pochette. Sac تشري واحد كحل ولا ابيض يليق مع كلش ب150، ولا مخلط les couleurs باش تدير بيه تخرج بيه يتماريا مع قداش من حاجة. Bon هادو المجموع تاعهم 1,650,000. البنات راني درت لكم اساسيات، parce que كاينين اخرين حابة تستر روحها تزوز، ماهيش حابة تكفر ولا دير بروتوكولات، يسمى تشري nécessaire. من بعد راهو ينوب ربي ويجيو كادوات وكل شيء وتشري وتشبعي حوايج. ملابس تاع العروسة هذوما اللي راح يديو بزاف صوارد. Bon عندنا 3 بيجامات تاع صيف obligé، عندك تبديله ووحده en cas مش محتم يشيحو في ساعة. عندك الوحدة ب100,000، 3 يجيوك 300. 3 بيجامات تاع الشتا يكونوا مقطنين 150,000، يكذب عليك اللي يقولك ب100 ولا. Donc يجيوك في 3 450. زوز قنادر تاع صيف راهم يتباعو هذوك style marocain ولا هذوك تاع التوانسة ب120، يعني زوز حيجوك 240. زوز قنادر تاع الشتا راهم يتباعوا، هبلونا بيهم في البلاد ب150,000، حاجة مليحة. انا شريتها نلبسو فيها كامل في الدار. 300. ملابس داخلية quatre ensembles deux pièces، الواحد ب50,000، 4 يجوك 200. 4 سليبات حاشاكم ب20,000 الواحد، يجوك ب80,000. deux bustiers 225,000، في الزوز تجيك 50,000. وتقاشر و les bas وطراطيق هذوك صغار درت لهم 100,000. مازال اللبسة تاع برا للصيف حطيت à peu près 750، وتاع الشتا 1,000,000 parce que فيها شوية une veste خشينة ولا. البنات ما درتش حساب المراة اللي تخدم، parce que كون جات تخدم ما هي راح دير ميزانية ضيقه لروحها. زوز خمارات ب40,000 متوسطين، كاين حتى تاع 20 دي 80,000. deux nuisettes 260,000 في زوز. robe de chambre تاع شتا يكون خشين 200,000. مناشف bon، زوز كبار تاع le corps، زوز صغار تاع الوجه. deux sorties de bain ليها وراجلها، bien sûr هادو ثاني ليها وراجلها. وزوز صغار بزاف، امور intimes، normalement راكو تفهمو. bon هادو 80,000 الوحدة، زوز صغار 225,000 الوحدة، دايما نقول 250. sorties de bain البنات كاينين les simples خلاص ب200,000، كاينين هنا يتباعو في البيضة، mais انا درت لك 500 الواحد en cas نتيا ماكيش حابة تدي les، حابة تدي les في les boîtes. bon زوز يجيوك 1,000,000. والمنيشفات الصغار هادو ب20,000 الوحدة اللي تكون مقطنه، parce que بلايص intimes لازم دير لها حاجة مقطنه. bon هاد اللبسات اللي منو منا 60,000. هادو اكبر حاجة هو قش العروسة و les deux pièces، وهذوك هما اللي يديو صوالح بزاف. bon المجموع الكلي 8,900,000. والصرف كي نديرو حساب الفتافت اللي نسيناهم يجيو 9,000,000. البنات تقولوا لي نسيتي التصديره. التصديره ما نجمش ندبر عليك، لانه كاينين اخرين يكريو وكاين اللي يسلفوا. كيما القندوره تاع الفتله انا درتها اللي نحنيو عليها حنا، لازم حاجة ثقيلة. انا درت، اختي ما دارتش، اختي راح تكري. كاين اللي يديروا فرد وحده ويلبسوها الخواتات كامل. donc تصديرات قادرة تكري، قادرة تشري، قادرة تسلفي. نعرف ناس لاباس بيهم وعندهم صوارد لاباس بيهم، ما حبتش تخسر صواردها في التصديره، يبان سلفت على صاحبتها وفات عرسها normal وما كلفتش روحها. بقاولك كاينين لي الشرط تاعهم 20,000,000. ال20,000,000 هذه واش تقدري ديري بيها؟ يقولولك منها الذهب، عندك 9,000,000 شريتي بيها حوايجك، تحطيلهم منهم الحوايج تاع العطية وتزيدي تشري حاجة ذهب وتزيدي يحتموا عليك بزاف حاجات. donc ما تحطيش روحك في احراج وتتشرطي ويبانوا لك 20,000,000 هذو بزاف، ومن بعد طيحي في احراج، parce que 20,000,000 ما تجيب لك والو، ما تجيبلكش حاجة اللي راح. هو الراجل كي يمدلك 20 تبان له بزاف وصح بزاف. مانيش حنقول لكم 20,000,000 مش صوارد، بصح راح تحطي روحك في احراج، تقولي نحطها في الذهب ولا نحطها في القش ولا نحطها في الفراش. donc ديري اللي قدرتي عليه، كلهم انا حوايج اللي راح تحنيو عليهم دبروا ريسانكم فيهم. اذا حبابك يشرط هاو يشرط، اني درت لك la liste à peu près قداش يشرط وش ينجم عليه. واذا انا الحمد لله بابا شرط مصحف والباقي راني بشوية نلم بشوية وندير في جهاز. ان شاء الله ما يكونش طولت عليكم، malgré اني طولت على بالي في روحي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا البنات من هذا الفيديو، وسمحوا لي اذا كنت صامته معاكم ولا دبرت عليكم ولا ثقيلة. الله غالب البنات، غاضوني بزاف بنات، هذوك هما اللي درت على جالهم هذا الفيديو. والسلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، نتلاقاو في فيديو اخر.